خلاص يابا عيب يابا. ايوه خلاص يابا عيب يابا. كل سطح في شقتين، هذا شقه وهنا شقه. كان في زلمه قاعد طلعت روحه هو على رجلي، في زلمه طلعت روحه على رجلي، بعرفش مين هو. اخذوه ورموه، قالوا هذا خلص راح لعبيته، هو على رجلي مات. بعد ما هذا اخذونا في الدبابات مغمى ومش شايف اشي، وطول ما احنا في الدبابه الكتل على الرقبه، كسروا رقبتي مكسوره، الكتل، التعذيب على الرجلين، على الوجه، على الراس، على صدري، يعني يعني اشي صعب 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 كتير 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 طول الفترة يعني. وانا تعبان تعبان تعبان، عندي خشونة في رجلي في الصوابين، وعندي جلطة في رجلي. أنا تعبان من الضرب، ضربوني في صفحتي في هان، ضربوني في كتفي، راسي كول السجاير في راسي في جسمي، مش قادر، تعبان جاي تعبان، أنا بدي أتريح ممنوع، والكلبشات في ايديك. بقول له أنا طب أرخي لي الكلبش، ايدي كلهن اتجرحن عشان أنا حجمي كبير، مش قادر بدخل الحمام ل 120 نفر، حمامين، الحمام نظام بلاستيك يعني، بتخش فيه بدوبك تسأل عند رجليك. انا اجي حجمي كبير جسمي كبير، بطلع مش قادر اخذ راحتي، البنطلون مش قادر انا انظف حالي يعني، امسح حالي الاقي ايدي يتجرح من الكلبشات. اول يوم تروح الحمام بالكلبشات، تاكل بالكلبشات في ايديك، مغمى عينيك، ممنوع ترفع. بعض الأسرى كان يعاني من كسور في الرقبة وأماكن عديدة من الجسم، في القدم والأرجل واليدين، وخاصة اللي هي السواعد اللي هو الأيسر والأيمن، مطرح الكلبشات وأدوات التعذيب. كله لابسين هيك، كله لابسين هيك. محمد داوود والله اكثر ما تلقى بعدين كانت ساعة واحدة تيجي المية للشباب، بعدين تيجي المية. حسبي الله ونعم الوكيل. طريقة ناس اللي بده يروحوا بالزيج طريقة